بسم الله الرحمن الرحيم. قال البقيع يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 23वां पारा व मालिया 4 सूरतें 17 रकू। सूरत यासीन मक्किया 5 रकू। व मालिया पारे में 4 रकू। सूरत सफ़्फ़ात मक्किया 5 रकू। सूरत सौद मक्किया 5 रकू। सूरत ज़ुमर मक्किया 8 रकू। व मालिया पारे में 3 रकू। इस पारे में 4 पाँव हैं। पहले पाँव में 7 रकू, दूसरे पाँव में 3 रकू, तीसरे पाँव में 4 रकू, चौथे पाँव में 4 रकू। ये पारे का 10वां रकू। सूरत सौद मक्किया का पहला रकू, तीसरे पाँव का पहला रकू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا فلا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك محزوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة
كل له أبواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسفروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني بالخطاب. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. صاد والقرآن وإن يونس لمن المرسلين. صاد والقرآن إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب بما نسوا يوم الحساب. صدق الله العظيم.